راني وصلت المطار نيس وراني هنا نقارع في ال bagage يخرج، ولكن شوفوا وين يخرجوا ال bagage كيما الخرجه تاع برا، يعني نيكيتا تقدر تدخل لي هنا. جات لا لا مرحبا بك، مرحبا مرحبا بك. C'est très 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 gentil. خممتي فيا، surprise surprise. Je suis très contente ma chérie. واش راكي؟ لاباس يعيشك، واش راكي انتيا؟ لاباس، برد برا شوية، ما كاينش البرد. تأمني. مرحبا بك مرحبا بك. Je suis très contente. تباني حلوة على الكاميرا. قارعوا البنات نقرب لها، والله ما تبان كيما في الحقيقة، ما شاء الله. المهم دروك رانا وصلنا، قارعوا شوفي ندوركم هنايا. دروك رانا وصلنا لمطار نيس باش نروحوا دروك نروحوا ل l'auto باش نروحوا للدار نريحوا جنان نوكلها ونزيدو نكملوا معاكم واش راح يكون لقاءنا في النهار. À tout à l'heure. بغيت نقول لكم تبعونا. تبعونا. المهم انا نحط هذا ال vlog وباقي ال vlog راني نحطهم في قناة نيكيتا باش تشوفوهم، يعني كيفاش راح تكون اياماتي هنايا معاها، الباقي يتحط عندها في القناة. فقط هذا الفيديو علمتكم باللي راح يكون عندي، ومنا انتقلوا الى قناتها باش تفرجوا باقي كيفاش نجوزوا كامل نهاراتنا. روحوا للدار يلا. عييت. سخانه صدقوني والله لا العظيم لا سخانه. ال parking. دوك خلص باش نخرجوا l'auto ان شاء الله. والله شوفوا ماني لابسه لا جاكيت لا والو، شوفوا من تحت وراني حاسه روحي راني نطبخ. جاب لي ربي تعودت على اجواء الدول الاسكندنافية، ما نطيقش نخرج منها والله لا يسخانه. انا جبت كامل لاقش الشتاء. يا الهي انا في فرنسا. انا نفوت عليها l'escale بصح عمري ولا لا استغفر الله ربي مرتين رحت ليون ومرة باري، بصح باش درتها كيما اني جاية باش نحوس فيها لا. يلا والله شوفوا عندها واحد 15 jours هي مريضة، قلت خلي نديرها surprise ونجي. انا غير لاقي سبب باش نهرب من توم. جيت طلع ليها يومين واش راهي مع اللي هي اللي راهي يماتنا ثما في ال social media، ما كاش كاع اللي ما يعرفش نيكيتا، كاع نعرفوها، وراهي صراحة تنصحنا خطراش كي بنتها. المهم نقرا على الماسك، طبت قالت لي راني مريضة tout de suite، اني نهضر فرونسي. بانت لي مع الجلس حقيقي. المهم tout de suite. المهم رانا وصلنا la voiture تاع tata نيكيتا، نحلو la voiture ونقلعو وتبعونا après les surprises. خرجت شوفي. لا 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 اوه سامحونا البنات لحقنا في الليل، mais c'est pas grave. Voilà ال parapluie قلت non bon هادي نحطوها منا ونحطو la valise et voilà. ايوا voilà voilà داك la poussette ندخلها داخلها la poussette نديروها ايه تطبق كاع تولي صغيرة. هلو نقطعوا عليكم غير كيما هكا، قلت لها قام نوري لهم العشاء. واش راكي دايرة العشاء؟ Ah ben voilà، اليوم عشاء خفيف، comme غدوة c'est le jour de l'an، اليوم درنا عشاء خفيف. دوك نقول لكم vraiment يعني راني فرحانة بالبزاف، وراني نزرب نزرب نزرب، شغل بنتي جات تشوفني وراني في الكوزينة نجري نجري. راني نوجد قطعه الخبز، راني قاعدة كيما راكم تشوفوا، على بالي بلا من الشهية طيب تاع يماها، درت لها الله الله الحار والفلفل والطوماطيش et tout. هذا دوكا on va les panacher avec المرقاز نتاع البلاد algérien، ودرنا le four نتاع le poulet كيما راكم تشوفوا، هذا le poulet راهو في ال four. ودرت لها le riz كيما راكم تشوفوا، c'est le riz basmati هدايا اللي نحطو باش يجي الدجاج فوقو، يجي مشبح دجاج بالروز كيما المصريين. دوك من بعد كان نوري لكم la table كيفاش نوجدوها وكيفاش فرحتي راهي كبيرة وعظيمة بكارولين وجانا. نيكيتا ما ادراك، والله نديروها هنايا هنايا. انا اللي يظهر لي ما نديروش هذا، واش رايك؟ On va le mettre ici, on va déposer ça ici. Voilà. Hop. Et là maintenant, on va poser la table. Je pose la table. On prépare. Comme ça, نتعشاو. ما ننساوش البنات نشعلوا les bougies نتاوعنا. Comme ça, ça fait joli. انا نحب tout ce qui est lumière، ما نكذبش عليكم، نحب كي يجوني ضياف نحب نشعل la lumière من عند ربي. Voilà، هكذا نحب نشعل la lumière. Voilà البنات كيما راكم تشوفوا، دوكا نروح نجيب طباسه. Alors ma chérie, on va poser la table نتاعنا parce qu'elle est عيانة. راني نزرب نزرب parce que je sais qu'elle est fatiguée. Elle a fait un voyage un peu long. Voilà, تعبتها بنتها. Donc, on va préparer vite fait la table, comme ça نعشيهم. بعدا نقعدو في ربنا. On pose la table. Voilà. حبيباتي، alors نحطو المشروبات. Voilà, je vais mettre le verre ici, je vais mettre le verre ici. Voilà, نوجدو نجيبو les jus d'orange، نجيبو les boissons. انا جايتكم البنات. Voilà البنات، دوك نبريزونتي لكم، نقول لكم bon هادو c'est des fromages، هادو c'est des fromages، ça sera par après. البنات هذه السلطة وجدتها لكارولين، ان شاء الله تعجبها، c'est végétarienne. Donc c'est la sauce ديروها هنايا، la sauce بالمايونيز، les herbes et cetera، وكلش خضر، الخيار، الطوماطيش الصغيره، les cerises، les carottes، les petites carottes، كل حاجة. ومن بعد تغطس هنايا وتاكل. C'est un plat de salade présentoir، هكذايا تبريزونطيوه، يجي شباب، تشبحوا به الطابله نتاعكم كي يجيوكم ضياف. Voilà, je le pose ici. واخيرا طاطا نيكيتا كملت العشاء. واش نقول لك، الله يسلم هذوك اليدين وبين حشيش شهي، ريحته راهي تقلب في الدار، يعني ريحه الدزاير راهي في الدار. Voilà، انايا vraiment يعني حبيت ندير لك حوايج يعني اللي ما ناكلوهمش في فرنسا، ما ناكلوهمش في السويد، ما ناكلوهمش في الخارج، باش تعرفي بلي راكي عندي ماك في البلاد، وراكي في البلاد، ورحتي للجزائر وراكي في الجزائر. Voilà، ومرحبا بك. هدايا c'est du riz basmati، انا نفوحو نفورو ثلاث خطرات، وندير له الزبدة وندير له les épices، و vraiment يولي طري كيما حبي نقول. كي ديري له شوفي يجي طري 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 ويجي مشرب. Voilà، و le goût تاعو بالفواحي et cetera. ودرت الدجاج محمر في الفوق كما راكي تشوفي. ومن بعد هذه طوماطيش نقليها انا بالثوم و les épices، الكمون et cetera، وندير لها الحار، القرونه تاع الحار نقسمهم نقليهم، قليت معاهم المرقاز وشبحتهم من الفوق. وهذه c'est une salade crudité، فيها الزيتون، les tomates، الخيار et tout. ترفدي وتغطسي هكذا في la sauce وتاكلي، بصح ماكله خفيفة ماشي كيما تاع غدوه. غدوه ça serait le top. ان شاء الله. بصح شوفي لازم ندير ريجيم، شوف كلشي. اسماني عندي، c'est pas grave، prends du، تروحي للسويد نتاعك ديري ريجيم كيما حبيتي. انا عندي ما كاش ريجيم. ان شاء الله. بسم الله، نبداو ناكلو. Voilà، تفضلي.